وبركاته. نشوف فيديو جديد. وبهذا الفيديو ان شاء الله حنبدي سلسلة جديدة، سلسلة ماينكرافت. طبعا حبينا تكون هذه السلسلة بقناتنا شوية مختلفة، يعني الكل مسوي سلسلة ماينكرافت على الحاسوب، فقررنا تصير شوية مختلفة ونسويها على الجوال، نسويها على الاندرويد. وراح نبدي نلعب ونسوي هواي شغلات ونبني بيت وهواي شغلات. اوكي، طبعا هاي الحلقة الاولى، حنستمر بهاي السلسلة ان شاء الله. حيكون هذا الفيديو الاول من ناحية ال gaming انه بقناتنا. قناتنا سويناها على اساس انه نكون قناة ناجحة، تفيد المشاهد وتزرع ابتسامة، ويعني تونس المشاهد يشوفنا. ان شاء الله نقدر نصل لغايتنا بمتابعتكم، بلايكاتكم، باشتراكاتكم، وبتفاعلكم. اوكي، خلينا نوخر. اوكي، نجي شوية نبعد عن هاي الغابة، نروح لمكان احسن. جمعنا واحد صوف. اوكي، طبعا حتكون الحلقة الأولى أكيد من السلسلة حتكون شوية بيها ملل، بس وعدكم بالحلقة الجاية حيكون أكو caving وهواي شغلات، مثل نبني بيت ومزارع ومن هذا الشي. ف نحاول نلقى منطقة شوية مبسطة، أحسن من هاي الغابة. اوكي، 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 شنو هاي؟ واقعة خطية. اوكي، اوكي، نجي من هنا، ننزل هيك وننزل هيك، ونقفز ونقمز، نقفز ونقمز. حلوة. هاي. أقول اوكي، العالم ما ادري ايش فيه، كله غابة، كله عبارة عن غابة. شنو السالفة؟ ما ادري. خلينا نقتل هذا الخنزير. تعال وراي، تعال، تنكتل اليوم، وين تروح؟ شنو كله كتلة واحدة؟ تعال، لا توقع، لا توقع. والله شوف هذا صغير، راسه أكبر من جسمه. تعال، تعال، تعال هنا، تعال، خلينا نشوفك. شوف راسه أكبر من جسمه. والله تصميم فاشل. اوكي، مايتين خنزير، ونجي نسوي هيك، نعمل هيك، ونقفز، نقفز، ونقفز. اوكي، شنو السالفة؟ خلينا نعبر هذا، بلكي نلقى شي أحسن أو منطقة أحسن. اوكي، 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 اوكي. اي هاي منطقة حلوة. اوكي، وصلنا للمنطقة تقريبا احنا نريدها. ايش بي هذا؟ يقمز. اوكي، هسه شو نسوي؟ هسه نروح نجمع خشب. وين الغابة؟ ان شاء الله كلها غابة. نشوف من هناك اقرب. شوف كلها خرفان صغار، شنو السالفة؟ اريد كبيرة، نقدر ناخذ لنا صوف، لأن ما يطلع صوف صغار. الخروف عشان دجاجة، خروف بس صغير، خروف كبير. اوكي، هسه نروح، خلينا نكسر، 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 نكسر. طبعا ما شافتكم ال skin، مركب على ال skin. طريقة تركيبها سهلة جدا، ما تحتاج شرح او شي. مجرد ما تحمل برنامج وهي. وهذا ال skin اذا عجبكم قولوا لي، احط لكم اسمه بالحلقة الجاية. Okay، شو نسوي بعد؟ نجمع بعد خشب نحتاج شنو؟ اوه، هنا هاي خوش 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 شغلات هنا. نجي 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 نجي. طبعا زي بالقناة اكو احنا اثنين لحد الان، يجوز بعد ينضمون شباب اكثر للقناة، بس لحد الان احنا اثنين، وهو زميلي ينزل لكم مقاطع Skyblock. اتفقنا انه هو راح ينزل Skyblock بس على الحاسوب مع الاندرويد، وانا راح انزلكم سلسلة Call of Duty و Clash of Clan. وهو شوف بعدنا ما تناقشنا عن السلاسل الباقية. Okay، نجي نسوي شو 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 بدنا نسوي شو بدنا نسوي شو بدنا نسوي. Okay، تذكرنا. اوه، في ال coal هنا في شي شود و gold، مو gold، iron. شو هذا خوش كهف، ندخله بالحلقة الجاية ان شاء الله. Okay. اوه، خرفان اثنين، يا حظي، يا الله على حظي. تعال، وين كنت؟ وين كنت؟ مو مات؟ ايه. تعال تعال، انت الثاني، تعال. شنو نظل قمز وراك؟ تعال موت. ذا خروف لو شنو؟ شو السالفة؟ تعال، لا تموت. شنو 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 شنو؟ ايش طببنا الكهف؟ ايش يطلع؟ لا نموت. نجي احنا شنو شردنا؟ نجي نحفر بيت مؤقت او شي مؤقت حتى الحلقات الجاية نسوي بيت. فنحفر لنا بيت مؤقت. نجي هيجي. طبعا بس هاي الحلقة، بالحلقة الجاية ان شاء الله، ان شاء الله بلكت اقدر انزل mod ال waypoint او mod ال minimap. المهم حتى ما نتيه ما نتيه بيتنا او شي، فنسوي mod ال waypoint، كلش مفيد. اكيد اكيد انه كلش مفيد. نجي نجي نكسر هاي، نكسر هاي، بقيها هيجي، يجيبها هيجي، يسويها هيجي. اوه، جانا spider، هرب، شافنا. انا شفت spider هنا، وين راح؟ مو ذاك، واحد اقرب، وين راح هذاك؟ Shit، شافنا، shit. لا تجي لا تجي لا تجي، خراب. يجب عشان نسوي واقع حال، نجي نقاتل. شو روح روح روح. المشكلة يجيك قماز من فوق، فإذا ما لحقت تقتله من البداية انت تروح بيها. يموت يموت. خلصنا. نجي شو نسوي؟ نحلل الخشب الحلو هذا، نسوي crafting table، وخلينا نسوي فراش وننام بأسرع وقت. أول شي نسويه هو الفراش، حتى ننام بأسرع وقت. Okay، نمنا، صباح الخير. نجي هسه شو نسوي؟ نحفر شو، يلا خلينا ناكل هاي. نحفر. Okay، حفر شوية من هنا. نسوي بيت مؤقت محترم نقدر نبات بيه الليلة وليلة الحلقة الجاية. okay، نجي هسه ناخذ الطين. شو نسوي هسه؟ جيب، سوي stick، سوي pickaxe خشبي. نجي نجيب ال pickaxe، نكسر هذا هنا، نكسر هذا. okay okay، نكسر هذا وهذا. هذا مكون، هذا مو stone. هذا ما ادري شنو هو صراحة. فشو نسوي؟ نجي نقرأ، مو هذا، هذا andesite، ما ادري شنو هو والله. اساس احنا صرنا انجليزيين في شي. نجي نجمع هذا الطين، نوخره من طريقنا. اذهب ايها الطين، اذهب ايها الطين اللعين، وخر ايها الطين. okay، ما ادري ايش قصر الزمن. شنو؟ ليش ما تكسر؟ اقول شنو السالفة، صار lag بالموضوع. نجي هنا، اعتقد لازم ننهي الهلقة، ما ادري ايش قصة اطولها، اخاف تصير طويلة. استأخر وياي بالرفع. okay، شو نجي شو نسوي؟ شيل او شو، تعال شو نسوي؟ نسوي باب اما نستر روحنا. okay. نجي وين الطين؟ حط طين هنا، حط طين هنا، الطين اللعين. نعم، نحطه هنا وهنا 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 في الختام. الله يا بيتنا المؤقت كم أنت جميل. نعم، ونحطه هنا. نعم، انتهى بيتنا الجميل. ونحط هذه شو سويت أنا؟ أوقف، وخر. أوه، قاعد صعد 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 حبيبي، طردنا من بيتنا. ايش حطيت؟ ليش حطيت هاي؟ يلا بس هيك يقدر يجي كمزة حلوة، شيكة حلوة. okay، نجي نسد الباب، نستر على روحنا، ونجي نسوي نحط هاي الفوح، ونجي نحط شو نحط؟ نحط وين crafting table؟ okay، crafting table مو هنا. okay، ال crafting table نحطها هنا. وبعد شنو؟ ما هي؟ ما هي؟ ما هي الحلقة. ما عندي، مو okay، ما عندي شو اسمه، فننهي okay، نسوي chest ونحط chest. okay، شو نسوي؟ نجي هيجي، نجي هيجي، وسيهنا الباب. وين الباب؟ في الباب، باب، اطلع. خلينا ننهي الحلقة. طبعا مشاهدينا، وصلنا وياكم نهاية هذه الحلقة. لا تنسون ال like وال favorite وال subscribe، تدعمونا نواصل بهاي الحلقة بهاي السلسلة. فانتظرونا في الحلقة الجاية. في امان الله.